السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today we are going to talk about verb to be. يعني النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الفعل يكون at present في المضارع. طبعا إن شاء الله الفيديو القادم in the past في الماضي. خلينا النهاردة نتكلم عن الverb to be at present فعل يكون في المضارع. وأول حاجة بنبدأ بيها إن الverb to be at present has three forms له 3 أشكال. am is are. طبعا هم كلهم معناهم يكون، ولكن زي ما احنا في اللغه العربيه لما بكلم حد بقول له انت تكون، هي تكون، هم يكونوا، فبتتغير كلمه يكون وفقا لسبجكت الفاعل او الشخص اللي انا بتكلم معاه. اذا am is are بتختلف ايضا في استخدام السبجكت اللي بيجي قبلها. فطبعا احنا بنقول am بنستخدم معاها طبعا الضمير I am. He is, she is, it is, you are, we are, they are. ده كده بالنسبة للبروناونز واللي بتستخدم مع am is are. Again تاني I am, he is, she is, it is, you are, we are, they are. ده كده بالنسبة لبروناونز الضمائر. طبعا نفترض ان subject الفعل اللي موجود عندي هنا singular noun اسم مفرد. الاسم المفرد بستخدم is. For example على سبيل المثال the teacher is, عمر is, عبد الرحمن is. يبقى بستخدم مع الاسم المفرد is. ولكن لو في plural noun اسم جمع في الحالة دي بنستخدم are. For example the boys are, my friends are, people are. يبقى am بيجي معاها I is بتسبق he she it او الاسم المفرد are you we they والاسم الجمع. طيب طبعا am ليها abbreviation اختصار. الاختصار بتاع am هو apostrophe m is apostrophe s r apostrophe r e. ده كده الابريفيشن الاختصار بتاع am is are. نفي كلمة am لو حبيت استخدمها في النفي نفي am not. والابريفيشن بتاع الاختصار amn't الابوستروفي ام ان او تي. ويا ريت ناخد بالنا من الشكل الاختصار في الكتابة. is النفي is not والاختصار isn't. are not والاختصار الابريفيشن aren't. إذا am not amn't is not isn't are not aren't. ده كده الاختصار. وقبل ما نكمل مع بعض الشرح ونقول ايه اللي بيجي بعد الفيرب تو بي، خلينا نقول ان الفيرب تو بي هو am is are ليها معاني تانية غير كلمة يكون يمكن استخدامها بمعنى كلمة هل، وده لما بتيجي في بداية السؤال اللي هو yes or no question. كمان احيانا am is are has no meaning ما بيكونش ليها معنى. امتى؟ لما بتبقى auxiliary verb or helping verb فعل مساعد، وده هنشوفه مع بعض في الامثله خلال الشرح ان شاء الله. فخلينا ناخد مثال بسيط الاول. وقبل ما نقول المثال am is are ايه اللي بيجي بعدها؟ اول حاجه بتيجي حابين نقولها بتيجي بعد الverb to be am is are بيجي بعدها noun اسم. For example I am a doctor. I am a doctor. أنا طبيب. لو حبيت أنفي المثال ده I am not a doctor. وممكن أقول I amn't doctor اللي هو الابريفيشن الاختصار. لو حبيت ask a question أسأل سؤال بنقول لحضراتكم إن هنا الverb to be بيعتبر رغم إن هو فعل أساسي أو helping verb فعل مساعد. كل اللي احنا بنعمله بنعمل invert تبديل. يعني إيه تبديل؟ يعني بنقدم الفعل المساعد على subject الفاعل. ولكن كلنا عارفين ان I بتتحول في السؤال الى you. اذا انا مش هستخدم am you. am في الحالة دي بتتحول الى are فتبقى are you. I am في السؤال are you a doctor هل انت طبيب. مثال كمان احنا قلنا اول حاجة بتيجي بعد الverb to be ممكن استخدم noun اسم. كمان ممكن استخدم بعد الverb to be adjective صفة. For example he is tired. He is tired. هو مرهق أو متعب. لو حبيت أنفي المثال ده طبعا he isn't tired. He isn't tired. لاحظ إن أنا استخدمت isn't واللي هو الابريفيشن ممكن أقول he is not tired. وكتبت الابريفيشن لاختصار من is apostrophe s قلت his tired اللي هو الابريفيشن بتاعها. لو حبيت أسأل سؤال بستخدم طبعا invert التبديل. بنقدم الverb to be على subject الفاعل. هقول is he tired. is
he tired. هل هو يكون متعب؟ يبقى تاني حاجة بستخدمها بعد الفيرب تو بي بيجي adjective صفة. كمان ممكن استخدم بعد الفيرب تو بي preposition حرف جر بلس بليس مكان، يعني بيبقى في حرف جر ومكان. For example they are at school. they are at school. لاحظ بعد الفيرب تو بي استخدمت حرف جر وبعد كده مكان. they are at school هم في المدرسة. طب عايز اقول هم مش في المدرسة، نفي are aren't، وقلت ممكن اقول are not، يبقى they aren't at school. لو هسأل سؤال بنعمل invert تبديل، يبقى بنقدم الفعل المساعد are على الفاعل subject they، هتبقى are they at school. هل هم يكونوا في المدرسة؟ يبقى قلنا أول حاجة بتيجي بعد الفيرب تو بي noun اسم، ممكن يكون adjective صفة، وممكن حرف جر preposition بلس بليس زائد مكان. كمان ممكن استخدم الفيرب تو بي وبيجي بعدها verb بلس ing يعني جرا، وفي الحالة دي بتبقى الفيرب تو بي helping verb فعل مساعد ملوش معنى في الجملة. طب المعنى بيبقى ايه؟ بيبقى للفعل اللي موجود بعدها، وده بنستخدمه في زمن present continuous، زمن المضارع المستمر، واللي ان شاء الله هنشرحه في فيديو قادم بالتفصيل. خلينا ناخد مثال. she is watching TV. هي تشاهد التلفزيون. هنا is helping verb او auxiliary verb فعل مساعد ملوش معنى. she is watching TV هي تشاهد التلفزيون. لو حبيت اعمل negative sentence انفي الجمله، نفي is زي ما احنا عارفين isn't or is not. انا هنا استخدمت abbreviation الاختصار she isn't watching TV، هي لا تشاهد التلفزيون. ولو حبيت اسال سؤال بهل، هقول طبعا بنقدم الفعل المساعد is على subject الفاعل she، هنقول is she watching TV. وبكده نكون اتكلمنا عن الفيرب تو بي at present بشكل مبسط. قلنا ان طبعا am apostrophe m is apostrophe s are apostrophe re amn't isn't aren't، وبكون سؤال invert. بيجي بعد الفيرب تو بي اما noun اسم زي دكتور، صفة adjective زي tired، حرف جر زائد مكان زي كلمة at school، وممكن يجي بعدها الفيرب بلس ing، وفي الحالة دي ما بيكونش ليها معنى اللي هو بيبقى helping verb فعل مساعد. ولما بستخدم am أو is أو are في بداية السؤال بيبقى معناها هل. وقبل ما ننهي الفيديو مع بعض، يا ريت حضراتكم تستخدموا البروناونز اللي موجوده على البورد دي في تكوين سنتنس جمل. ولما اكون الجمله زي ما موجود قدام حضراتكم، بكون الجمله واعمل نيجاتيف سنتنس جمله منفيه، واسك كويستشن اسال سؤال باستخدام البروناونز، لان زي ما احنا عارفين practice makes perfect، الممارسه تصنع الاتقان. وفي النهايه ما تنسوناش من صالح الدعاء والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.